صحيتي، الله يسهل. صحيت. السلام عليكم. سلام، كيف داير؟ يا حميده، كي راك داير؟ لا وعل. لا لا لا، عمرك خرج تخاف مني حميده. ولد عمي راكم تخلعوا اخويا. هذيك راك داير؟ لاباس غاية. راك منور اليوم حميده. تخلعني وائل كي تجي عندي خويا. لا لا، ماش معايا قدور. ما كان والو، ما كانش قدور. راني جاي وحدي. يا ربي اختي، انا ما قدورش. لا لا. اه والله ذاك النهار هذا يعني في l'affaire بس كملها لي. والله لا حميده. خلاني هكاك. شوف حميده. واه. تخيل انا بغيت ربي اليوم ماني جاي معايا قدور، صايم كان قدور، جاي وحدي بيني وبينك حميده. واه، مرحبا بك. انت الرازل حميده. مرحبا بك. وانا نبغيك حميده. مرحبا مرحبا بك. شوف حميده، خاصني غير 50,000 بن حسن، وغدوه ولا عشية ردها لك. يا ودي ما عنديش 50,000 انا وائل. حميده غير 50,000. ما عنديش 50,000 وائل، من جاتني 50,000 انا كنتمنى نبيع على روحي شوية بسمن ولا شوية رقاق. شو تسلمني 50 ولا عشية ولا غدوه عاد ردها. ما عنديش 50 وائل. تعطيني 50 حميده. ما عنديش وائل، ما عنديش وائل 50,000 خويا. تبغى تعطيني حميده 50,000؟ مين يجيب لك 50,000 وائل؟ راك تشوف الحياة راها حابسه. هيا صح حميده. صح وائل. ما تعطينيش 50. ما نعطيكش 50 وائل. شو خمم شو حميده. ما عنديش 50,000 وائل، مين يجيب لك 50,000؟ حميده تهلا في روحك. صح بسلامه. والله يعاونك حميده. صح. ايوا بسلامه حميده، الله يسهل. 50,000 يجيب لك 50,000 بس. تعطينيش 50. دوك حميده ندبر راسي، ما تعطينيش 50 تعيط القدور هو يدبر راسه. الو، واه قدور وين راك؟ هيا شوف دخل غلم حسن با يفيق لك، هو تشو عندي دروك راني عند حميده. واه انا قلت له سلفني خالتي وما بغاش يعطيني خالتي. واه دروك هو علي عند حميده. ما تطلعش قدور. صح صح صح، هاي صح. من بعد حميده. ايه قدور، شو جايبه هنا؟ يا رجع عند حميده. يا حاجة انا نروح نخبر حميده. حميده، oui اروح اروح. واه مالك شكاين؟ يا شهودة مالك شكاين شكاين؟ اصبر اصبر، هباك شاشت منها. يا ذاك العلامة اللي جا ذاك النهار. شكون؟ يا قدور. قدور راجل؟ ياك واه. والله معاك بصح. لا بالله حوالي. قدور راجل؟ واه خبر زويرين خبر. صح صح. بسلامة. يا ولد عمي هذا شو جاب؟ الباب الباب. روح عندي ياسين. هذا كيف هاد الحية هذا؟ اوه بلي عوادي. الباب. يا شكون؟ الباب. اوه الباب. الباب. يا شكون شكون؟ الباب. اوه بلي عوادي. قدور قدور جا. قدور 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 شا خاصك؟ الباب. يا قدور شا خاصك عندي؟ الباب. اودي يا قدور، ها روح قدور. الباب. اش نعطيك قدور؟ اش نعطيك؟ لا نعطيك الطورنو ولا شنو نعطيك؟ الباب. شنو نعطيك؟ سله طورنو. الباب. حل حل حل. الباب حل الباب حل الباب. ها كاين بس مقرود. الباب. اوه بلي عبا، اوه بلي عبا شاد. الباب. يا قدور. الباب. يا ودي هقول لي شي خاصك قدور. الباب. يا صاحبي ما تضربنيش ياك. ال. بلي عبا. صح قدور. الباب. عاودي يا قدور خويا، قدور خويا، قدور خويا، شاكي راك داير قدور لاباس؟ مانيش غاية. شاكي يا قدور. وعلى لما بغيتش تعطي 50,000. يا ودي هو عليك. خليت كاع الفيلم، يا ودي هاك هاك صاي هاك 50، ها كاع 100,000، ها كاع 100,000. 100,000 وحدها؟ ها 100,000، ها اللي عجبك اديها قدور. قدور ها استحفظ، ها استحفظ يا قدور، ها استحفظ، ها قدور، ها قدور استحفظ عليا. هيا هدا لي باسينه فيس. قدور، ها قدور، جيب لي باسينه تاعي قدور، ها نعس الشيطانس. قدور.